والدي استشهد واني امي حامل بيه. هاي رسالة لازم تسويها وتطبقها لامك، لو تاخذ الموبايل تقراها بقلبك الرسالة. لا، كنوز الدنيا كلها مو الموبايل، لا، على بختك. تعزهم. فراح ابوي، احنا خمسه، فهي صارت لنا هي الام وهي الابو، ضحت وكسرت ظهرها وكسرت شبابها وعيشتنا بعز، يعني ما خلتنا نحتاج واحد، الحمد لله والشكر. كبرتنا، انا اصغر واحد، عمره راح يصير 40 سنه. مرتك وقالت لك امك ما اريدها تعيش وياي. لا، مستحيل، مو انا من اختار زوجه اختارها مربايه، فمستحيل تطلب مني هذا الطلب. الله يوفقك. ابوك شو وقت توفى؟ انا حامل بيه والدتي، صار له يعني 39 سنه. ما شايفه؟ ما شفت. انت ما شايفه، احتاجيت ابوك؟ أوه. اشبع بكي، اقعد بيني وبين نفسي وأنت وانا ما ما شايفه. شايفه، اشبع بكي عليه، لان انا صرت اب وشفت ابني ايش قد يحتاجني، فانا قمت احتاجه بمواقف مريت بيها صعبه وكلش احتاجيته. تزوره المقبره؟ ما إله حتى قبر، هي هاي الطامه الكبرى والله. ماكو قبر له. ماكو قبر، استشهد بارض المعركه وبعد ما شفته.